السلام عليكم. عليكم. عليكم السلام. أهلا سيدي، لاباس؟ لاباس؟ لاباس عليكم؟ مرحبا صحتكم بك. بخير؟ الله يبارك فيك. مرحبا. مرحبا. شنو بك. الاسم ديالك؟ الله يبارك فيكم. شنو الاسم ديالك؟ يونس اوقور. مرحبا، من اين مدينة؟ من مدينة مريرت. مرحبا بك، مرحبا بالناس ديال مريرت. شكرا جزيلا. شنو جبتي لنا معاك؟ جبت هاد le service à café ديال بوتيه، هو عبارة عن واحد الهدية ديال واحد الاخ ديال الزوجة ديالي. بالمناسبة كان تا هو عند مين مرتو، هي اجنبيه، في برشلونه، وعلى ما تيعاود لي عليه وكتعاود لي حتى ديك الحفيده ديال صاحبه هذا la gamme، لان كان عند جداتها ازيد من شي 60 سنة في الدار، انه دوز عندهم واحد المدة كامله، ودابا صافي شي 5 ans هو عندي. فاش كاين البرنامج كنشوفو وكذايا وعجبني البرنامج، جيت نشوف. بغيتي تعرف القيمة ديالو ولا بغيتي تبيعو؟ لا، القيمة ديالو ونبيعو même temps. D'accord. مرحبا. هذا اسباني. هذا اسباني ديال بوتيه. ولكن هذا لا ما قلتي صحة من العقل. Service à café، c'est pas un service à café، هذا service à thé. Service. على القاعدة الانجليزيه، هما اللي بداو بهاد les théières، les services à thé en porcelaine. كتعرف الانجليز عندهم واحد الثقافة مع اتاي، وما يمكن الاولين في اوروبا. ولكن ماشي كلهم مطبوعين. كيديروا الحليب مع اتاي. Donc ça كاين هذاك. English، كيتسمى English breakfast tea. English breakfast tea، تيديروا الحليب مع اتاي justement. عندهم شي طابع زيادي في شي الشو. وحدين بوطيت، شي وحدين بلا tête. بلا tête. تقريبا عندك شي جوج ديال les pièces اللي هما pas signées، mais هذيك تقريبا ديال la plupart. السكر elle est pas la signée. seule هي والاخرى. والغراف elle est pas signée. Oui، les deux pièces، c'est tout. اما الاخرين كاملين sont signées. والطباصل signés كلهم. كلهم bien sûr. La tasse والطبسيل. Une tasse، je crois، اللي ما مسينياش. واحد de jolies couleurs و y a plusieurs cuissons، كل لون كيخصو يطيب بوحدو، وفي الوان كثيرة وزوينه. Les couleurs sobres. Ouais. داك le jaune pâle، هذيك les petites fleurs زويونين. C'est espagnol. Joli. هادي يجي un set زوين في الفيترين، هذيك الفيترين اللي كتكون باينة في الدار. ما قالكش التاريخ ديالو فوقاش مصيب؟ كاين sur النت en 1940، بداو في 1940. قبل، كان نظن قبل ال style ديالو ماشي ديال les années 40، كنظن قدم من هذاك الشيء. Les recherches، les petites recherches اللي درت انا، اللي قلبت عليهم كنلقاهم. لقيتي هاد la signature؟ هاد.